الإخوة الأعزاء السيدات والسادة، حلقتنا اليوم خاصة بتساؤلات بعض الإخوة المتابعين. وفي الحقيقة الحلقة ديت مش هتتعلق بالزملاء المحامين قد ما هتتعلق بالأشخاص اللي هم كانت عندهم مشاكل قضائية، أو بمعنى أصح يعني أحكام جنائية صادرة بحقهم بعقوبات تبعية خاصة بموضوع الإبعاد. بعض الناس بعتت لي بخصوص أنا خدت حكم إبعاد في قضية هتك عرض بالرضا، فهل هيطبق علي القانون الأصلح للمتهم؟ نعم. منذ يناير 22 أصبحت التعديلات الجديدة في القوانين الخاصة بالعقوبات بدأت تطبيقها وفقا للقانون الأصلح للمتهم. بمعنى إيه؟ بمعنى إذا صدر بحقك حكم جنائي مشمول بالإبعاد وتم إبعادك عن الدولة، تستطيع العودة إلى دولة الإمارات العربية المتحدة من جديد بإزالة الآثار المترتبة على هذا الحكم تحقيقا للمبدأ القضائي المعروف، وهو مبدأ القانون الأصلح للمتهم. بعض الناس هتقول لي إيه هي آليات إلغاء هذا الإبعاد؟ هقول له والله أنت من الأفضل أن تلجأ إلى أحد مكاتب المحاماة أو إلى محاميك اللي كنت بتتعامل معاه، ويستطيع من خلال النيابة العامة أن يكتب مذكرة تفصيلية بموضوع العقوبة الخاص بيك، وبيتم عرضها على المكتب الفني لسعادة النائب العام، وفي تلك الأثناء في الغالب بيتم إلغاء الإبعاد ثم يتم تعميم ذلك على مداخل الدولة. هل الموضوع دوت خاص بالقضايا المتناولة بهتك العرض بالرضا فقط، أو تحسين المعصية أو الخلوة الشرعية، اللي هي المسائل اللي كان فيها علاقات جنسية خارج إطار الزواج ولكنها كانت تتم وفقا للرضا الطرفين؟ حصل التعديل زي ما ساعات كلكم عارفين، والإعلام اتكلم في التعديلات ديت في كل مكان. التعديلات فيها أصبحت هذه الجريمة لم تكن، أو أصبح هذا الفعل بمعنى أصح لا يمثل جريمة مطلقة. في إيه تاني؟ في القضايا الخاصة بالمخدرات، القضايا اللي خاصة بتعاطي المواد المخدرة. كان تعاطي المواد المخدرة وفقا للقانون العقوبات القديم وقبل هذه التعديلات كان بيصدر فيها أحكام بالسجن وبالحبس لمدة تصل إلى 4 سنوات، ثم عقوبات تبعية خاصة بالإبعاد. هذا الكلام أصبح غير موجود في قانون العقوبات الاتحادي. المسائل التهم التي يتم وصفها بتعاطي مواد مخدرة أو حيازة مادة بقصد التعاطي أصبحت فيها العقوبة هي الغرامة، ولا تشمل هذه العقوبة عقوبات تبعية أخرى خاصة بالإبعاد. طبعا إحنا بنتكلم في الموضوعات اللي خاصة بالإبعاد لأنها في الحقيقة بتتصل بأرزاق الناس، بتتصل بأن في آلاف من العاملين في دولة الإمارات كانوا يعملوا في هذه الدولة ومستقرين وينعموا يعني الاستقرار هم وعائلاتهم، ثم صدرت هذه الأحكام بحقهم، فطبعا ما يقدروش ان هم يكونوا موجودين داخل الدولة، ثم تم إبعادهم. يستطيعوا أن يعودوا إلى الدولة من جديد حينما يتم إلغاء هذا الإبعاد.
احنا بنتكلم في الموضوع دوت لانه في الحقيقة موضوع بيشغل قطاع عظيم جدا من العاملين في الدولة او اللي كانوا عاملين في الدولة بوظائف مختلفة، ويستطيعوا ان يستفيدوا من التعديلات الواردة في هذا القانون، وان هم كمان يرجعوا لعملهم من جديد، ويقدروا كمان يعملوا رد اعتبار فيما بعد إذا لزمهم هذا الأمر، أو شهادة حسن سير وسلوك إذا تطلب العمل بتاعهم ذلك. المسألة الثانية اللي أنا عاوز أتكلم فيها واللي جاءت وفقا لهذه التعديلات ويستطيع ناس كتير قوي إن هي تستفيد منه حتى وإن كانت أحكامهم نهائية وباتة. بمعنى إيه نهائية وباتة؟ بمعنى إنها أحكام صدرت أمام محكمة الاستئناف وأصبحت نهائية بفوات مواعيد الطعن بالتمييز، أو أحكام صدرت من محكمة التمييز وأصبح الحكم يحوز حجية الحكم النهائي والبات. بعض هذه الجرائم زي خيانة الأمانة، زي الاحتيال، زي الاستيلاء على مال الغير، زي المسائل المتعلقة بالجوانب الخاصة بالأموال كلها، دي المشرع الإماراتي عدل فيها القوانين، وأصبحت تستطيع من خلال هذه القوانين إنك أنت تعمل محضر صلح مع المجني عليه في أي وقت وتنقضي على أساسه الدعوة الجنائية. تنقضي الدعوة الجنائية بالصلح حتى وإن كان التمييز قد تم. بيتم كتابة طلب للسيد الأستاذ المستشار النائب العام وتشرح في الموضوع وبتوفق فيه محضر الصلح اللي لابد أن يكون مصدق وموثق حسب الأصول، وبيتم انقضاء هذه الدعوة بالصلح وفقا للتعديلات الأخيرة في هذه القوانين. أنا حبيت إن أنا أوضح المسائل دي لأنها بالحقيقة يعني بتتحكم في مصائر العديد من الأشخاص هم وعائلتهم كمان، مش هم لوحدهم. في بعض الناس ما تعرفش إن التعديلات ديت يقدر من خلالها يتلغي الإبعاد اللي صدر بحقه. في بعض الناس تقول لي إيه، طيب هل أنا لو صدر بحقك إبعاد في قضية هتك عرض بالإكراه أو قضية اغتصاب أو هذا الشكل أستفيد من تعديل هذا القانون؟ لا، لا تستفيد من تعديل هذا القانون. تعديل هذا القانون اتكلم فقط على المسائل اللي خاصة بالرضا، اتكلم فقط على المسائل اللي خاصة بتحسين المعصية وهتك العرض بالرضا، والمسائل اللي كان فيها رضا وقبول من طرفي هذه العلاقة. حبيت ان انا اوضح المسائل ديت. مش هقدر اجاوب على سؤال بسؤال لان المواضيع اللي خاصة بالابعاد كتير قوي بعتولي على اساسها. يا جماعة كل حالة ليها حالتها المستقلة، يعني مفيش عنوان واحد او مفيش بمعنى اصح اسطمبة واحدة او تايتل واحد هيتحط تحتيه كل هذه القضايا. لا، كل حالة بيتم دراستها بحالتها منفردة، ملهاش أي علاقة مطلقا بحالة مثل أو مسائل بهذا الشكل. ولكن هتستفيد من القانون؟ أيوة هتستفيد من القانون وتقدر ترجع لشغلك تاني وتمارس عملك زي ما كنت، وحياتك تحسن تكون أحسن ليك وعلى عائلتك. شكرا جزيلا، أشوفكم قريب على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.